السلام عليكم. معكم دكتور مخشون منى، اخصائيه في امراض العظام الروماتيزم والمفاصل. في الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على واحد لو سوجي كي تري فريكون كي انتريس بزاف ديال الناس اللي هو لا لومبالجي. لا لومبالجي شنو هي، شكون الناس اللي كتقيس وشنو هما الاعراض ديالها وكيفاش تعرف كال تيب دو لومبالجي عندك، اسكو سي اورجون اسكو سي با اورجون. لا لومبالجي هو واحد الالم كيصيب لينا اسفل الظهر، سيتادير الفقرات القطنيه اللي كاينه في الاسفل ديال الظهر. تيكون واحد الالم كيصيب لينا الاسفل الظهر فيغ لو باسان، داكور. الناس كتسميه بالعلميه القصعه ديال الظهر، كتكون كتضرك بزاف. لي دولور كيقدروا يمشيو من واحد الحده اللي بسيطه، واحد تقريبا دو ديزيام، سيتادير فاش كنتحركوا او فاش الشخص كينوض الصباح ما كيقدرش مثلا، او كيكون جالس على الكرسي وكيبغي ينوض، جوسكا ان لا دولور كتخليه مثلا ما يقدرش يبقى جالس او ما يقدرش يتمشى او خصو يستعمل واحد العكاز. Alors la lombalgie, خاصنا نعرفوا بان فيها دو غران تيروار. لو بروميير تيروار سي لا لومبالجي ميكانيك، اي بي عندنا لا لومبالجي سيمبتوماتيك. شنو الفرق؟ لا لومبالجي ميكانيك هي بان هذوك الفقرات القطنيه ديال اسفل الظهر هادوك يقدر يصيبهم واحد المشكل عضوي، سواء نتيجه مثلا ديال انه طيحه فتهرست لينا واحد الفقره، با فورسيمون تكون طيحه، تقدر تكون تشققات نتيجه ديال هشاشات العظام عند واحد الشخص تقدم في السن، اولا كتقدر تكون عندنا اون هيرني ديسكال اللي كنسميو حنايا فضق ديال الظهر، اولا تقدر يكون عندنا اون سامبل كونتراكتور. Les disques ils sont bien et tout, c'est juste que le muscle il a été soit c'est une petite déchirure ou là c'est une contracture musculaire اللي عطاتنا هاد لا لومبالجي في لي زيتا اللي هما سامبل. Alors كنجيو لو دوزيام تيب دو لومبالجي اللي هما سي دي لومبالجي ان بو بلو سيريوز اللي هما لي لومبالجي سيمبتوماتيك. لا لومبالجي سيمبتوماتيك سيتادير كو هذوك الفقرات القطنيه في حد ذاتهم هما مزيانين، ولكن جاء ليهم مشكل اخر، سواء تكون سرطان او ورم اللي جا تباراشوتا على هذوك الفقرات، او لا كاين سرطان موضعي تما تكون ولا كيزاحم لينا الفقرات ديال الظهر فكيعطينا دي سين دو لومبالجي، او لا تيكون ان روماتيزم سيتادير مرض مناعاتي في الداس اللي هو كيهاجم هذوك الفقرات، وخصيصا لي ساكروئيات الفقرات ديال لو باسان اللي كيعطينا هاد لا لومبالجي اللي هي كتكون لومبالجي سيمبتوماتيك. بالنسبه للومبالجي كيف ما ذكرت بالانواع ديالها بجوج ميكانيك وسيمبتوماتيك، كاينين بعض لي سين اللي كيبانوا على الشخص اللي يقدر يعرف لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو لومبالجي. الوغ ديجا بنتفاهموا بان لا لومبالجي ميكانيك وسيمبتوماتيك كتقدر تجينا في اي سن عند اي شخص، ولكن كاينه اون بريفيرونس فوق من 50 سنه. ثاني حاجه لا لومبالجي سيمبتوماتيك تيكون معاها واحد الاعراض اخرين اللي هي باغ اكزومبل فقدان ديال الشهيه، لان الشخص كيبدا يصيب واحد الضعف جديد وواحد لافاتيك. ثالث حاجه كيقدر يكون ارتفاع درجه الحراره. رابع حاجه الام في المفاصل الاخرى. هاد لا لومبالجي تتكون علاش كتسمى سيمبتوماتيك، انها كتفيق الشخص من النعاس وانها ما كتكلماش بالراحه. جينيرالمون ملي كتكون عندنا لومبالجي اللي هي ميكانيك فهي كتزاد مع الحركه والراحه كتكون مفيده للشخص، على العكس ديال لا سيمبتوماتيك انه ما كيلقاش راحته، لا مرتاح ولا انه كيتحرك. الحاجه الثانيه لا لومبالجي ميكانيك. لا لومبالجي ميكانيك هي سيت اون لومبالجي اللي غادي تجي للشخص فاش غيكون مثلا كيسوق لا فاتور، كتجي في النهار وفي الليل تينعس مزيان وكيتكالما ما كاين حتى شي مشكل. الوغ كاينين الناس كيفيق عليهم الحريق، هنا يلفو سو بوزي اون كيستيون، ولكن الناس اللي غير كتحتاج غير تبدل لا بوزيسيون كتعيا ايتترا، هذا ماشي ما كيعنيش لينا كو سيت اون لومبالجي اللي هي سيمبتوماتيك. تكلمنا شويه على لي غراند لين ديال لا لومبالجي. دونك عرفنا شنو هي لا لومبالجي سيمبتوماتيك اي لا لومبالجي ميكانيك. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا شويه، وكنعطيكم موعد في اون بروشين فيديو باش نديتايو نعرفوا هاد لا لومبالجي كيفاش نقدروا نعالجوها، كيفاش نتعايشوا معاها، واش هي مزمنه او لا غير حاده وغادي تفوت، وكذلك لي تيب دو تريتمون، انواع الرياضات وبزاف د الحوايج على هاد لو سوجي.